السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اليوم إن شاء الله غادي نديرو شهوة أخرى من شهوات عيد الأضحى. هي المروزية. هاد المروزية هادي كنديروها من بقايا ديال دوك العظام اللي كيبقاو ملي كنحيدو القضبان، اللحم من الفخذ ديال الخروف. كناخدو دوك العظام اللي كيبقاو عندنا غير عظيمات بحال هكا، بحال هذا دابا غير عظم. انا حيدت منه اللحم باش درت منه دوك القضبان هادو. كذلك هذه الدياله ديال الخروف، هذه العنقره ديال الخروف حتى هي هذه كذلك. المهم ما كناخذوا دوك العظام وكنجمعوهم وكنجمعوا كاع دوك الطروفه كل اللي ما غاديش نقدروا نديرو بهم والو، كنجمعوهم وكنديروا بهم هاد الشهوه هذه. انا تقريبا غادي نقول عندي هنايا كيلو حتى الكيلو شي حاجه ديال هاد اللحم. المهم فيه اللحم وفيه العظم ماشي مشكل. احنا على طول كناكلوا اللحم ماشي مشكل. العنقره راه فيها اللحم مزيان وكتطلق ماده ديال لا جيلاتين، كذلك الدياله كتطلق لا جيلاتين. هاد العظام هادو مع هرسناهم من الوسط غادي يخرج لهم داك المخ وكيطلق واحد الماده زوينه، يعني ديك المريقه ديال هاد المروزيه كتكون عاقده وكتجي واقفه. المهم كنحتاجوا لهاد تقريبا كيلو شي حاجه ديال اللحم. كنحتاجوا ليه تقريبا واحد مجموعه ديال التوابل، من بينها كنحتاجوا ملعقه صغيره من الابزار، كنحتاجوا ملعقه صغيره اللي ما كيقدرش على الحر ما يكثرش الابزار، ما يكثرش ما يكملش ملعقه صغيره. كنحتاجوا ملعقه صغيره ديال الزنجبيل، كنحتاجوا ملعقه كبيره من راس الحانوت، كنحتاجوا ملعقه صغيره من الكركم، كنحتاجوا نص ملعقه من القزبور يابس. القزبور يابس كيكون حبات وكنطحنوهم. كنحتاجوا العويدات ديال القرفه، هادو عويدات القرفه، وكنحتاجوا القرفه لاننا غادي نديروها في اخر لحظه. كنحتاجوا كذلك السمن الحار. كنحتاجوا واحد تقريبا ملعقه كبيره ديال زيت الزيتون. ما نكثروش الزيت لان هاد المرقه هذه ما فيها حتى شي حاجه، هاد اللحم ما غيكون فيه حتى حاجه وغادي تكون عاقده، فكنفضل انا المرقه الا كانت عاقده تعقد وما تكونش فيها ليدان بزاف. غادي نحتاجوا العسل، تقريبا واحد 3 ملاعق كبيره ديال العسل، لان هاد الاكله هذه كتكون على طيبه الملح والحلو. كنحتاجوا الزبيب يعني الكميه اللي بغينا. كنحتاجوا اللوز حمرناه. صافي هادشي اللي كنحتاجو في هاد الشهوه هذه. هي بصراحه الشهوه كتكون ما فيها لا بصل يعني خضار لا حتى حاجه، كتكون هي طايبه. الشكل ديالها كتجي تقريبا بحال الطنجيه، غير الطنجيه كيكونوا فيها مازال حوايج اخرين. كنحتاجو فيها الزعفران الحر، اللي عنده الزعفران الحر يديرو. انا عندي راس الحانوت انا درت فيه ديجا الزعفران الحر. صافي دابا غادي ناخذوا هاد اللحم هذا غادي نديروه في يعني طنجره ولا شي حاجه، ونديروا معها الزيت باش يعني نشوكيو هاد اللحم. دابا غادي نمشيو للطريقه ديال التحضير. درت زيت الزيتون، دابا غادي ندير اللحم. كنديروا اللحم وكنقلبوه باش يعني يتشوكا ليا. انا خصني نعطيكم واحده ملاحظه اخرى. انا نسيت بان انا يعني بالليله من قبل انا خديت هذاك اللحم كله وخديت نص ديال التوابل اللي عطيتكم دابا ودرتهم في واحد الاناء وزيت تنهز طرف لطرف وكندوزو في ديك التوابل وخليتهم مرقدين مزيان بديك التتبيله باش لان اللحم الغنم كيكون شويه داير قاصح، فانا درت دوك التوابل باش يصبح شارب التتبيله ديالو ويجيني بنين. لهذا غادي تاخذوا نص ديال التوابل اللي عطيتكم، غادي ديروا النص
يبات في اللحم، والنص الاخر غادي تضيفوه دابا ملي تكونوا كديروا فوق النار. دابا غادي نضيف دوك التوابل باش يعني يتشحروا ليا مع اللحم. غادي نضيف راس الحانوت، غادي نضيف هاد العويدات ديال القرفه، غادي نضيف الخرقوم. الا عندكم الزعفران الحور ديروه. هاد القرفه المدقوقه غادي نخليها حتى الاخر حدا باش نضيفها مع العسل والزبيب باش تولي عندي هاد الشهيوه هادي على غير الملح والفلفل. غادي نضيفو السمن باش تعطيني واحد ديك النكهه الزوينه ديال السمن. ما ديروش عاوتاني بزاف باش ما يجيناش ثاني قاصح. صافي دابا غادي غير نشحرها غير واحد شي شويه، غادي ندير واحد نقيته د الماء غير باش هاد التوابل هادي ما تحرق لياش. ما تنساوش ديروا الملحه، لان انا ما نسيت ما قلتلكمش الملحه. المهم غادي ديروا الملحه القياس ديالكم باش يجي طايب في لاصوص ديالو مملح. صافي دابا غادي نمرقو، غادي نخليها تشحر غير واحد شي شويه وغادي نمرق. غادي ندير الماء على حسب القياس. انا صافي دابا مرقت هاد المروزيه ديالي. غادي نخليها طيب على نار مهيله حتى تيطيب ليا اللحم، يعني يطيب مزيان. ومن بعد ديك الساعه عاد خصني نضيفو ليه الزبيب باش يطيب حتى هو معاه. ويعني كنضيفو داكشي مرحله بمرحله. دابا غادي نسد عليها ونخليها طيب على نار مهيله باش طيب على المهل ويطيب اللحم مزيان. وما نجهدوش البوطه باش ما يطيبش ليا اللحم ويتفرتت، يعني وما يتشتت ليا كله. النار مهيله باش يطيب ويبقى مجموع. هادشي اللي غنديرو، نخليوه دابا يطيب تقريبا واحد ساعه المكان. بعد ما خلينا هاد المروزيه ديالنا حتى طاب اللحم ديالنا شي شويه، غادي نديرو ليه الزبيب. نعاود نضيف ليه الزبيب باش الزبيب حتى هو يطيب معاه ويطلق لينا ديك الحموضه وديك الحلاوه اللي كتكون فيه. نخليو يعني الزبيب تبدا تدخل فيه شويه ديال الطيوبيه، يعني بدا يطيب. عاد نضيفو العسل والقرفه. دابا خليت الزبيب ديالي تدخل فيه الطياب. غادي نضيف العسل كما قلت لكم. كنديروا العسل باش تعطينا ديك الطيبه ديال الحلاوه والملوحه. اللي ما عندوش العسل غادي يدير سكر مستقيل وصافي اش غيدير. حنا المهم بغينا نحصلوا على داك الذوق اللي كيكون مخلط ما بين الحلاوه والملوحه. ما كيبغيش الحلاوه بزاف يدير غير شي شويه، المهم ما يكثرش. نديروا القرفه غبره، قلنا قرفه بودغ. ديك القرفه كتجي مع الحلاوه. صافي نخليو هاد المرقه ديالنا حتى يعني تعقد لينا، يعني توقف ليا المرقه مزيان. صافي ونسربيو الاكل ديالنا. المرزيه ديالنا ها هي صافي وجدات. كتكون كتجي واقفه على المرق ديالها، يعني المرقه ديالها كتكون خاطره تماما. انا ما كنديرش فيها يعني بزاف ديال الزيت، وما كنديرش فيها الشحمه، ما كندير فيها حتى اللحم اللي يعني دوك الطروفه وداكشي اللي كنكون تنطيب كنحيد منهم كل داك الشحمه اللي كتكون فيهم باش ملي طيب المرقه كتجينا المرقه عاقده واقفه، ماشي زيت. غادي نديروا عليها واحد شويه ديال اللوز بحال هكا، نقرنوا عليها اللوز. هي فيها الزبيب وغادي نرميو عليها حبات ديال اللوز، وكنقدموها مع واحد الطبق ديال السلطه. ضروري هذا العيد هذا الناس ما كيدوروش لجهه الخضره بتاتا. كلشي الناس كياكلوا على اللحم وهذا ماشي صحي بتاتا. خصنا ناكل شويه ديال الخضار. نقدموا واحد الطبق ديال السلطه هو الاول، من بعد عاد ندخلوا في هذا الطبق ان شاء الله. نتمنى لكم شهيه طيبه ونتمنى انكم تجربوا هذا الطبق اللي درت ديال المروزيه. هو بصراحه ما فيهش بزاف ديال يعني المقادير وما فيهش الخدمه، ما عدا اننا نخليوه يطيب على المهل مزيان. يعني ملي نبغي نديروا هذا الطبق خصنا نديروه وناخذ الوقت ديالنا، يعني مثلا نوضو بكري ونديروه ويطيب على المهل ديالو وما نجهدوش البوطه، ونخليوه يطيب مزيان باش اللحم ديالنا يطيب ويبقى شاد راسو، ما يتفرتت ليناش ويتزلع كله في وسط الطنجره.
نتمنى لكم شهية طيبة، وإن شاء الله نتلاقاو مع شهوات من شهوات عيد الأضحى الكريم.